الواحد الصيام مقصر معاه، قلت اما كل معلقتين كده وافوق على حالي كده واروق دنيتي ومش ضر اكل اي حاجه والحق اروح على القهوه عشان الرجاله مستنيني ومش هيشربوا الشاي من غيري. قلت اما اخدها جري كده زي ما انتم شايفين عشان عارف ان انا مش هلاقي كراسي في القهوه، وخدت طيران وجري عشان نلحق باي طريقه. والشوارع عندنا زي ما انتم فاهمين كلها رمله بقى عشان احنا في جارتن سيتي والكلام ده لسه فيه حاجات بتتبنى وكلام من ده. فيا دوبك وصلت اهوني ولقيت اصحابه حاجزين لي الكرسي وقاعدين. قلت لهم مش تعلقوا يا باشوات عاملين ايه؟ انا عارف ان انتم مش القعده مش هتحلوه الا بيه. قال لك ده اكيد. قلت لهم حبيبي اقف خمسه عليكم كل سنه وانتم طيبين، يلا بقى تشربوا اما اعزمكم اني طلع ده عليه. يا رجاله عاملين ايه؟ كمان حاجزين لي الكرسي هتشربوا ايه؟ انت يا ابني عايز يا عم خليه. شوف الرجاله يشربوا يا اسطى كده وروق عليهم كده يعني وكله على حسابي. عايز يا عم خليه مش لما تبقى يجيب الفلوس اللي عليك الاول. يلا يا عم اتجوز تطلع على الله. اعمل اللي انت بتقوله ده يا عم، انت بتحرجني في وسط اصحابي. طب والله ما قعدت جالك وين؟ عايش تيجي عارف الفلوس اللي عليك. يلا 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 من هنا يلا عشان ما اعيش ما قدرونيش